وهنا نقدر نقول لكم صحة عيدكم البنات، كل عام وانتم بخير، ان شاء الله ينعاد علينا بالصحة والهنا. حبيت نبدا لكم vlog العيد بصلاة العيد، ومن بعد صورت لكم يعني المقطع الاول ولا اليوم الاول في قناتي الثانية ميمي سطايفيه، اللي ماشي مابوني تابونيها وتروح تتفرج ال vlog الاول. هذا اليوم الثاني يا اخي نبداو سطايفيات كامل. اليوم الثاني نديرو بربوشه. انا هنا كنت ندير في البربوشه، موالفه ماما اللي ديرها ربي يحفظها. العام هذا كي عدت مريضه انا اللي درتها، يعني انا اللي حاكمه الكوزينة رمضان كامل. المهم هنا كنت نقلي في المرقه تاعي، كما شفتوا كنت درت داويت البرمة تاعي كامل. التوابل ولا وصفة البربوشة السطايفية راهي باينة يا البنات، ديروها في اليوتيوب في التيك توك راح تخرج لكم. sinon دخلوا القناة تاع ماما حسيمة GTF راح تلقاو الوصفة كامل. انا هنا حبيت نبارطاجيها معاكم على اساس روتين ولا vlog، ما نحبش نعطي لكم الوصفات لانه انا بالذات راني مبتدئة، يعني انا راني نتعلم. هذه هي، انا نهز الوصفات كامل من عند ماما، نتعلم من عندها. قلت لكم انا هنا كنت نقلي في المرقه تاعي، ويد يد منا في البربوشه كنت نريح فيها. هنا كنت نط بكري يعني باش نوجدوها قبل 12، باش الضياف اللي يجي اي واحد يجي يغافرك يلحق على البربوشه تاع الغداء. هذا هما العادات تاعنا حنا سطايفيه، كل ولاية واش يديروا، كاين اللي يديروا الرشته، كاين اللي يديروا شخشوخه، كاين اللي يديروا مفرمسه، كل واحد والعادات تاعو. قولوا لي البنات في التعليقات كل وحده واش راح دير نهار ال deuxième jour تاع العيد. كاين حتى ال premier jour اللي يديروا. انا هنا كانت قريبه طيب لي البربوشه تاعي، درت الكوكوطه سكرت عليها باش تصفر وطيب ثمثم. وهنا من côté واحد اخر حطيت البربوشه تاعي تفور. هنا بعد ما طابت المرقه وريت لكم الخرشف واللفت. هذه هي البربوشه السطايفيه الحرة، نحبوا نديروها على اصولها. وهنا نكون يعني هذا هو ال plat تاعنا ال préféré، البربوشه ناكلوها كامل. وحبيت نبارطاجيها معكم كيما كانت، ها هي كيما هكذا. الدجاج كنت وجدته في طبسي واحد اخر حطيته. هذه نقول لكم يعني شهيتكم في الجنة ان شاء الله البنات. كنت جيت يعني نقدر نذوقكم ونذوقكم. المهم بعد ما خلصنا الغدا كامل نوجدوا الميده تاعنا باش يجيو يغافرونا الناس. انا هنا كنت وجدت الميده تاعي وجاونا الضياف. هنا نكبو في القهوة. الكاطو ثاني واش كان كاين في الطابله حطيته. ال vlog الاول كنت حطيته في القناة الثانية تاعي ميمي سطايفيه. نسيت المقروط البنات، هنا كنت وجدت هذاك السني تاع المقروط. يعني هنا نكون لحقت لكم la fin تاع الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم. ما تنساوش الا كان عجبكم ديروا لي j'aime وكومونتي ولي قولوا لي صحة عيدك ملاك. هذه هي، ما بقى لي غير نقول لكم مع السلامة. تهلاو في رواحكم، تهلاو في والديكم، وما تنساونيش بدعوة خير في الملتقى ان شاء الله.